السلام عليكم، ازيكم؟ معاكم اسلام شحتة من قناة اتعلم اردو. بكل الوسائل الممكنة هتقدر تتعلم معانا اردو. هنتكلم النهاردة عن حاجة مهمة جدا، حاجة يمكن كبيرة وتقيلة في العالم. عنوانها أقوى 5 جيوش على مستوى العالم من حيث الأسلحة، الدبابات، عدد القوات البشرية الموجودة، عدد قوات الاحتياط الموجودة. كل ده هنعرفه مع بعض. يلا بينا. مجلة ناشونال انترست عملت تقرير مهم قوي ظهرت فيه أبرز 5 دول موجودين في العالم حاليا تعتبر جيوشها من أقوى 5 جيوش في العالم. التقرير ده جاء بناء على القوات البحرية والجوية والبرية وقوات الدعم اللوجستي وقوات الاحتياط والقوات العاملة في الجيش. احنا هنسرد معلومات بسيطة جدا عن الأقوى 5 جيوش في العالم، وهنبدأها. عندنا الجيش الأمريكي في المرتبة الأولى عالميا من حيث حاجات كتير جدا. أول حاجة لازم نعرفها إن تعداد سكان أمريكا بيعدي 332 نسمة. يبقى تعداد أمريكا بيعدي 332 نسمة. عنده قوات كتير جدا قابلة للعمل، يعني تصلح للعمل. 146 مليون شخص صالحين للعمل في أمريكا. أمريكا برضو عندها 121 مليون نسمة، تمام. تصلح للتجنيد. عندها سنويا بيصل 4 مليون شخص سنويا يصلوا لسن التجنيد. عندهم 845 ألف شخص على قوة الاحتياط. يبقى إذن أمريكا هي في المرتبة الأولى عالميا. وطبعا من خلال الدبابات والمدافع والطيارات اللي بتصنعها والغواصات اللي بتمتلكها وحاملات الطائرات اللي بتمتلك، أمريكا في التقرير ده أول دولة عالمية أو أقوى جيش عالمي. أما بقى المرتبة الثانية فهي تيجي روسيا بتعتبر أكبر دولة في العالم بمساحة 17 مليون كيلومتر مربع. عدد سكانها مع كل المساحة دي عدد سكانها ضئيل جدا، 141 مليون نسمة. منهم حوالي 69 مليون بس هم اللي بيصلحوا أو مهيئين للعمل في روسيا. عندهم اللي بيصل لسن التجنيد سنويا 1.3 مليون شخص. عدد قوات العاملة في الجيش الروسي حوالي ما يقرب من مليون نسمة. قوات الاحتياط يعني تعتبر يعني أكبر دولة لديها قوات احتياط ما يصل إلى حوالي 2 مليون نسمة، بالإضافة للطائرات المقاتلة والدبابات والصواريخ اللي هي بتصنعها. الصين أو الجيش الصيني أو جيش تحرير الشعبي الصيني يعتبر من أقوى أو ثالث أقوى جيش في العالم بعد أمريكا وروسيا. طبعا الصين تعدادها كبير جدا. هو ذاكر في التقرير ان تعدادها حوالي ما يقرب من 1.3 مليار نسمة، لكن انا بقول لكم هو اكتر من كده بكتير جدا. ده التعداد ده ممكن يكون راجع مثلا ل 2001 او 1900 وحاجة مثلا، لكن هم عددهم كبير جدا. برضو التقرير ذاكر ان الصين في الفترة الاخيرة بتحاول انها تطور من قدراتها الحربية وبالأخص الطائرات الحربية وحاملات الطائرات. يعني بتحاول أن تكون لها الهيمنة الكبرى في المستقبل من خلال الجو. ده الصين أو التقرير ذكرت الصين في النقطة دي بالذات، علشان الصين هي بتحاول تطور نفسها الفترة الأخيرة من كل الاتجاهات. زي ما قلنا ان التقرير بيقول ان عدد السكان 1.3 مليار نسمة، لكن هو اكتر من كده بكتير جدا. منهم حوالي ما يقرب من 752 شخص مهيأ او متاح للعمل في الصين. حوالي ما يقرب من 617 مليون نسمة بيصلوا لسن التجنيد سنويا. حوالي 19 مليون شخص بيصلوا لسن التجنيد سنويا. اما بقى عن عدد الجيش الصيني، عدد الافراد حوالي 3.3 مليون نسمة. منهم حوالي 2.1 مليون نسمة او مليون جندي قوة عاملة في الجيش. المرتبة الرابعة في الجيوش على مستوى العالم هو الجيش الهندي. التقرير ذكر حاجة مهمة برضو لازم نذكرها،
ان بالرغم من ان الجيش الهندي في المرتبة الرابعة، الا انه في فجوة كبيرة جدا بينه وبين اول 3 جيوش، اللي هو الجيش الامريكي، الجيش الروسي، الجيش الصيني. طب ليه يا عم الفجوة دي؟ بيقول لك احنا حسبناه ان هو في الجيش، ان هو في المرتبة الرابعة بسبب ان القوات بتاعته كتير جدا، وبسبب ان القوات بتاعته كتير والعدد الجنود بتاعته كبيرة جدا. عدد السكان حوالي، برضو التقرير ذكر حوالي 1.3 مليار نسمة، لكن هو اكتر من كده بكتير جدا. 622 او 623 مليون شخص مهيأ او متاح للعمل في الهند، منهم حوالي 492 بيصلوا للخدمة العسكرية. 492 مليون شخص بيصلوا للخدمة العسكرية. حوالي ما يقرب من 23 مليون نسمة سنويا بيصلوا لسن التجنيد. اما بقى عن عدد قوات الجيش الهندي، 5.1 مليون جندي. 5.1 مليون جندي، رقم كبير جدا جدا جدا، وده اللي وضعه في المرتبة الرابعة في أقوى 5 جيوش على مستوى العالم. من 5.1 دول بينهم 1.4 مليون قوة عاملة، وبينهم حوالي ما يقرب من 2.5 مليون قوات شبه عسكرية. بالإضافة طبعا للهند بتمتلك أسطول بحري قوي وطائرات قوية ودبابات كتير جدا وقوية جدا، بالرغم انها مش حديثة. وكمان الفترة الأخيرة الهند بتحاول تطور من القوات الدفاع بتاعتها، والمبادرات اللي هي عملتها صنع في الهند او اصنع في الهند، بتدعو الشركات اللي هي مصنعة للأدوات العسكرية انها تيجي الهند وتصنع هناك. وطبعا بالإضافة للنووي الموجود عندها والرؤوس النووية، وهي بتعتبر من 10 دول الأوائل اللي عندها رؤوس نووية كتير. المرتبة الخامسة. السنة اللي فاتت في 2020 التقرير ده ذكر، او المجلة دي ذكرت ان كانت فرنسا هي في المرتبة الخامسة في 2020. اما في 2021 التقرير ذكر ان اليابان او الجيش الياباني اقوى او خامس اقوى جيش على مستوى العالم. ليه بقى؟ لان هو حقق طفرة اقتصادية عسكرية كبيرة جدا، بقى عنده بنية تحتية عسكرية كبيرة، قوات دعم لوجستي هائلة، يعني ليس لها حدود. نرجع ونقول ان اليابان بالرغم من انها بلد صغيرة عدد سكانها مش كبير، الا انها بتعد، او الجيش بتاعها بيعد 5 جيش على مستوى العالم. عدد سكان اليابان اكتر من حوالي 125 مليون نسمة، منهم حوالي ما يقرب من 53 مليون نسمة متاحين او مهيئين للعمل في اليابان، منهم حوالي ما يقرب من 43 مليون نسمة قابلين للخدمة العسكرية او متاحين للخدمة العسكرية. واليابان بتقدم سنويا 1.1 مليون نسمة او مليون شخص في سن التجنيد سنويا. طبعا اليابان عندها اسطول قوي، عندها قوات برية كتيرة من الدبابات والطيارات الحربية، وحوالي ما يقرب من 256 طيارة مقاتلة متعددة المهام والأغراض. ده كده في خلاص باختصار شديد التقرير عن أبرز أو يعني أبرز 5 جيوش في العالم، أو الجيوش الأقوى في العالم على مستوى العالم. ولو عايزين تتابعوا كل التفاصيل أو كل كلمة بالتفصيل، تابعوا التقرير اللي موجود، وما تنسوش لايك وسبسكرايب وشير علشان نقدر نستمر. وكمان لكل اللي بيتعلم اللغة الأردية، تابع معانا كل فيديو جديد. كل فيديو هينزل هيتكلم بالعربي وهيكون موجود في شق أردو علشان تتعلموا. ولو في أي ملاحظة أو أي معلومة عايزين تتكلموا فيها، تقدروا تشوفوا اللينك الفيسبوك بتاعي، وكمان الواتساب تقدروا تتكلموني عليه، وإن شاء الله موجود دايما. وشكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.